جدا الله يرحم الوالدين، شكرا. وليده كي دايرة؟ كي دايرة وليدي؟ بخير. كتشوفني وبعدي التليفون راه ما كتبانيش ليا، بعدي التليفون. ها انا نبعدو، ها انا بعدته هكا ولا بعديه عليك الوالدة باش نشوفك. عيطي على ولد اختي، هو اللي قادو لك. عيطي على ولد اختي، عيطي. صافي تيجي ولد اختك ويقاد لي هادشي راه ما كنعرفش انايا. سير تيجي ولد اختك. ها انت ودابا دابا كنبان لك دابا انت. صافي سيري شي العشية ونعيط لك. سيري. يا شنو غادي نحطوا لهم؟ ما عرفتش شنو نحطوا. ديك التوليفيه انا مش نعرف شنو تقلب قلب راسي، ما عرفتش شي حاجة. شنو نزيد نحط لهم شي حاجة اخرى؟ حط اللي عطيك. شوف قلب فكر في وليداتي. واحد كيفاش تكون كلاها ماشي سوق. سير سخري عمر، سخري كامل، ديري اللي درتي. لا اصلا ما عنديش مشكل نهضر مع الدريه قدام الدار باش تعرف. ياك هو باش تعرف ياك كنت غندوز لك شي نهار الوالد ولا مالك سكت في التليفون معاك تهضر؟ دخل شي واحد ولا شنو؟ كيفاش تهضر؟ اويلي فؤاد. صافي يلا سيري حيدي من بعد ونهضروا. في دمي كافي، حنا بحال شي سولو اورو ما فيش. ويلي تفضلي تسطى ليا الوليد. اشرح لك. اش تشرح؟ واحد ال rôle الوليد، والله حتى كنت واحد ال rôle، اقسم بالله الوليد راه عنده tournage. انت ماشي وليد نعرف المشكل. مشي للسبيطار دابا. نو. ماما مالك وليدي مالك؟ والله ما كذبتي عشيري، راه تا ايوب راك جا قال لي راه ما على باليش انايا كاع. ما مشاش عاود، خاصني عاوتاني نضحك. والله ما كذبتي عشيري، راه تا ايوب جا قال لي راه تا انا ما على باليش كاع. يلا.